السلام عليكم. حوى كتاب الله العزيز في ثناياه الكثير من الأخبار الصادقة والأنباء العظيمة، ولذلك سمى الله كتابه حديثا. فالقرآن حديث صادق فصل تحدث به الله على الحقيقة، فجاءت أخباره واضحة صادقة كفلق الصبح، ليس فيها خلل ولا عيب ولا زيادة ولا نقصان ولا ريب. وحديث القرآن يحيي القلوب ويشوق النفوس ويحرك المشاعر ويحفز الهمم. والمؤمن الذي يعرف صدق حديث القرآن وواقعيته وملامسته للعقول والقلوب يسعى دائما لأن يكون عنوان حديثه الأمانة والصدق، وجوهر كلامه الاستقامة والحق، اقتداء بحديث القرآن الكريم المفعم بالحجج القاطعة والأدلة الساطعة. ما كان حديثا يفترى.